نبداو كالعادة، عندنا أربع ليميتات نحاولو نفهمو بهم. باهي، الأولانية عندنا limite x tend vers plus l'infini، عندنا moins 7 x à la puissance 4 plus x moins 4. باهي، نبداو نعوضو نشوفو من الأول est-ce que تطلع لنا forme indéterminée ولا لا. عندنا ال moins 7 fois plus l'infini à la puissance 4 تبقى لنا plus l'infini، plus l'infini puissance 4 تبقى plus l'infini. باهي، وعندنا لهنا moins، لا، عندنا هنا plus l'infini ولهنا عندنا moins 4. باهي، عندنا moins 7 fois plus l'infini، حاجة négative نضربها في حاجة positive تولي لنا حاجة négative، تولي moins l'infini plus l'infini moins 4. Moins 4 عدد صغير presque ما نحسبوش مع plus l'infini moins l'infini. باهي، لهنا طحنا في forme indéterminée. Rappel، شنو هم les formes indéterminées نتاعنا؟ قلنا 0 sur 0، l'infini على l'infini، 0 fois l'infini، plus l'infini ونطرحو منه moins l'infini. باهي، نحنا في cas، احنا في ال cas الرابع، احنا في ال cas هذي. باهي، شنيا الطريقة لهنايا مثلا نحاولو نحلو المشكلة متاعنا وقت اللي عندنا plus l'infini و moins l'infini ويبدا عندنا polynôme؟ الطريقة اللي نجمو نخممو فيها méthode de factorisation. شنيا هذه ال méthode de factorisation؟ لحظة نشوفها مع بعض. Plus l'infini. باهي، شنيا الحاجة اللي تتعاود لهنا ولا عندنا x؟ نحاولو نخرجو مثلا عادي، حتى كان نخرجو شكون اللي جايبت هنا نحنا ال forme indéterminée، يا ال x هاد يا ال x à la puissance 4. مرة نخرجو ال x à la puissance 4. باهي، كي نحيو x à la puissance 4 لهنا، باهي، نخدموها par détail، فما ناس ما يعرفوش يخدمو factorisation. باهي، 7، العدد اللي نخرجو نقسم عليه x à la puissance 4، ولهنا نقسمو على x à la puissance 4، العدد اللي باش نخرجو نقسم عليه. باهي، ولهنا plus ال x نتاعنا، نخلي ال x ونقسم على x à la puissance 4، بعد 4 على x à la puissance 4. باهي، لاحظوا العدد هذا اللي خرجته قسمت عليه في الكل كي قسمت عليه لنا ولنا ولنا. باهي، كي قسمت عليه لنا ولنا ولنا ولنا، شنو باش يصير لهنا؟ عندي x puissance 4 و x puissance 4 موجودة من اللوطة، من فوق تتنحى. عندنا لهنا x على x puissance 4 باش تنقص 4 تولي هذه puissance 3 x. علاش هذه؟ ال x هي x، x à la puissance 4 هي x fois x fois x fois x. يعني شنو باش نعمل؟ باش نحي هذه، نحي هذه، شنو باش تبقى؟ هذه x fois x fois x هي x à la puissance 3. يعني هذه شنو تبقى لنا منها؟ 1 sur x puissance 3. باهي، وهذه تبقى كيما هي، ما عنديش حتى وحدة en fonction de x نسامبليفي بها. باهي، نرجعو للون نتاعنا. عندنا لهنا limite de x tend vers plus l'infini، لأن x à la puissance 4 لأن إلا 7 لأن مع واحد على x à la puissance 3 كيما تفاهمنا فيها بكري، وهذه على 4 x à la puissance 4. باهي، تفهمنا من بكري اللي réel على l'infini راهي 0. باهي، ولهنا عندنا réel على l'infini égal 0 ولا لا؟ عندنا، لأن هذا réel على l'infini وهذا réel على l'infini. علاش قلت هكاك؟ X à la puissance 3 في l'infini هذه تبقى plus l'infini، plus l'infini على 1، هذه كل حكاية تيحنا 0. 1 على plus l'infini تيحنا 0، ولهنا 4 على plus l'infini تيحنا 0. اش يبقانا؟ تبقانا plus l'infini، نعوضو plus l'infini fois لهنا moins 7، حاجة positive في négatif تعطينا حاجة négative، تطلع لنا moins l'infini. هذه الطريقة الأولى. باهي، عندنا الثانية تشبه لل quatre اللي خدمناه في الفيديو اللي قبل. باهي، نجيو نحسبو لهنا، قلنا réel، نعاود المرة، réel على l'infini راهي 0. لهنا عندنا réel على l'infini ولا؟ لهنا عندنا réel على l'infini نعطيها أنا 0، لأن 5 moins l'infini moins l'infini moins l'infini au carré. Puissance paire يعني زوجي. ريت وقت اللي تكون زوجي ملي تكون négatif تولي positif. هي جاية من moins l'infini fois moins l'infini، سلبي في سلبي يعطينا موجب. باهي، هذي تيحنا صفر، صفر مع صفر مع اثنين، يعني تيحنا limite متاعنا égale deux. باهي، نتعداو للثالثة. عندنا limite de x puissance 3 plus x moins 2. باهي، نعوضو لهنا تيحنا plus l'infini مع plus l'infini من فوق إلا اثنين، تبقى plus l'infini، خاطر عدد كبير نحيه ولا مليار نحيه منه دينار يبقى مليار، logiquement يبقى مليار وهو ينقص. باهي، ولهنا plus l'infini plus l'infini نزيدوه plus تولي plus l'infini. باهي، l'infini على l'infini هذه forme indéterminée. كيفاش نفضوها لهنا؟ لهنا fonction rationnelle، fonction rationnelle، polynôme على polynôme. ريت وقت كي يكون على polynôme على polynôme نمشيو ونشوفو le plus haut degré على ال plus haut degré وناخذوه مع ال coefficient تاعو. شكون ال plus haut degré لهنا؟ هو x à la puissance 3 مع ال coefficient تاعو. ال coefficient تاعو العدد المضروب فيه، لأن هنا 4 وعندنا هنا deux x au carré. باهي، exemple هنا ال fonction مثلا P de x 5x plus x à la puissance 4 plus 2. شكون ال plus haut degré لهنا؟ ال degré نتاعها، ال plus haut degré هو x à la puissance 5 على خاطر هو أكثر واحد. باهي، لهنا شنو تبقى لنا؟ يعني ناخذ ال plus haut degré على ال plus haut degré، limite x plus l'infini عن 4x à la puissance 3 sur 2x à la puissance 2. اش تبقى لنا منها هذه؟ باهي، كيما تفهمنا لهنا ال x à la puissance 3 هي شنو؟ X fois x fois x، وال x à la puissance 2 x fois x. شنو باش يتنحى؟ تنحى x، ال x هذه وال x هذه، هذه وهذه وهذه وهذه. باهي، اش تبقى لنا؟ اش تبقى لنا؟ X. باهي، 4 على 2، ومن هذه وهذه واش تبقى لنا؟ أكيد x الفوقاني، 4 على 2. باهي، مازلنا نكتبو في ال limite، يعني هنا غلط، مازلنا نكتبو في ال limite حاجة en fonction de x. حاجة en fonction de x نكتبو limite، ما تنساوش. باهي، هذه تساوي ال limite نتاع deux 4 على 2 deux x de x tend vers plus l'infini. لحظة نلاحظ عندنا. باهي، لهنا deux fois plus l'infini تبقى لنا plus l'infini. OK، نكونو كملنا ال trois، نتعداو لل quatre. نجيبو ال quatre، نعملو la copie. ال limite نتاعنا numéro 4. لهنا عندنا limite de x tend vers moins l'infini x au carré plus 1. باهي، le moins l'infini au carré قلنا عدد زوجي puissance paire، تولي هذه plus، plus 1، يعني هذه تولي plus l'infini مع واحد تبقى لنا plus l'infini. هكا نكون كمل الفيديو الثاني. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. نشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله.